والله في الفترة الحالية شغل تقدر تقول حابس، لا بيع لا شراء. حابس. وشي هو كاينه مضاربه، او يطلع او يهبط، كيما الفترة الاخرى طالعه. واش par exemple، اعطينا expérience تاعك انت في البيع par exemple، اعطينا مثال حي. expérience تاعي في البيع par rapport شغل السمانات اللي فاتوا والسمانه دي طالعه شوي. طالع كيما السيارة تاعك هذه، وش هي؟ هذه Compass. Compass، اش من série؟ 2014، ماشي 245 الف، عطاو 190. الله يبارك، قريبه البيعة تاعها؟ نقولوا قريب. تما انت ال prix تاعها هكا تشوف فيه يعني واش raisonnable ولا؟ raisonnable، قاعد يقول السوق سلام 90. 1.2 هي قداه ماشية؟ ماشي 245. الله يبارك. اللي حكيتي لي قبيلة قلت لي Symbol. اه، السمانة اللي فاتت كان عندي Symbol، السمانة قبلها دخلت عطاوني 75، السمانة اللي وراها عطاوني 190. من الاولى 175، بعد 100 100، تما ماشي وقاعد يطلع. ماشي. تشوف. يطلع، ماشي يرجع السوق كيما قبل. حبيت تسقسي خويا برك على السوق اليوم، يعني سوق تاع سيدي سالم، واش تشوف فيه يعني؟ est-ce que طالع هابط؟ السوق والله العظيم ما فهمنا طالع، ما فهمنا هابط، السوق حابس شوية. ما كاين لا بيع لا شراء. ما كاين لا بيع.